عسلامة، مرحبا بكم في قناتي، bienvenue dans ma chaîne. ان شاء الله يا ربي تكونوا كامل بخير. واليوم حبيت نودكم وبكل حب وكالعادة des tartelettes poire caramel praliné. Ces tartelettes poire caramel praliné, elles sont généreuses كما كنتوا تشوفوا فيهم، يعني معمرين معمرين بالحب تاع الماكلة. Elles sont très fondantes، يذوبوا في الفم، elles sont gourmandes. من الناس اللي تحب la gourmandise، تحب الشوكولا، elle va trouver son bonheur. En plus, ces poires هذوما كيما كنتوا تشوفوا فيهم avec leur robe dorée cachent un petit trésor, un coulant de praliné pur, un pur délice. باش تعرفوا الوصفة تبعوني للكوزينة. Bien sûr ما تنساوناش des likes et des commentaires et partagez bien sûr la vidéo. تبعوني للكوزينة ونبداو الوصفة مع بعضنا. Bon، اني جيت باش نبداو اللي قلنا les tartelettes تاعنا poire caramel praliné. شوفوا la préparation تاعنا va prendre واحد les 2 heures de temps. انا normalement d'habitude نبدا ب les poires، بصح اليوم حنبدا بالعجينه باش نخليوها تبرد هي الاولى. عندي هنا 80 grammes beurre، 80 غرام زبده، عندي 45 grammes sucre glace، 45 غرام سكر glace، عندي هنا une pincée de sel، عندي هنا 30 غرام عظمات ولا 30 grammes d'œufs. سما تحكموا عظمه ضربوها ووزنوا، اديو منها 30 غرام. انا déjà كي وزنتها 50 نحيت منها غير شويه. هنايا عندي 45 grammes soit noisettes soit حبيتو des amandes، بصح انا حمصتهم، نحيت 30 غرام خليتها، je vais les concasser، وهنا حندي 15 غرام، تسمى 15 غرام. وهنا عندي 125 grammes farine type 55، 125 غرام فرينة تاع type ولا مكتوبة تاع 55. باين نعاودو نتفاهمو عليه باش ما نخلط. انا حنخدم ب le cas هذايا اليوم، c'est plus facile à faire. نبداو اول حاجه نحطوها تاعنا هي العظمات. بسم الله يا ربي، صليوا على محمد عليه الصلاه والسلام، ما صليتش عليه هو الاول. نحط معاهم sucre glace bien sûr. بسم الله، كنا 80 غرام، 80 غرام، وعندنا 45 غرام sucre glace. عندي une pincée de sel. هادو دوك نخدمهم en pommade شويه ونعاود نولي باش ما نصرعكمش في الحقيقه. راني درتو en pommade، انا غير طفيت. Normalement نزيدو على ضربه، نزيدو العظمه تاعنا تاني ونخدموهم معاها. نزيد لكم هنا la poudre تاع اللوز ولا تاع les noisettes bien sûr، ونبداو parce que c'est une petite quantité بصح ما تتخدم. Donc نزيد la farine، بسم الله. ومن بعد on va pas trop travailler la farine تاعنا، ماشي نديروها نعجنوها، غير شويه يدخلوا مع بعضهم. عجينتنا ها هي تلمت، شوفوا تعجنوهاش بزاف. دوكا هذه انا نحطها فريجيدير تحكم لي روحها شويه بس ما نقدرش نخدمها هكذا، ونبداو في la deuxième étape تاعنا. Alors جيت دوك باش نديرو مع بعضنا les poires تاعنا pochées، حنديرو le sirop تاعنا au caramel. اول حاجه تاعنا حنطيب كراميل. عندي هنايا pour on va dire اذا درتو 6 حبات نديرو 1 litre d'eau وعندنا 500 غرام سكر. انا اول حاجه حنديرها نحط الماء تاعي يسخن ومن بعد نبدا نطيب في الكراميل. Bon انا راني حطيت الماء تاعي هنا ها هو يسخن، وهنا حنديرو الكراميل. الكراميل تاعنا حنديرو en 3 fois. نصب المره الاولى شويه، بسم الله، هكذا غير يبدا يولي لي كراميل نزيد la deuxième partie، d'accord. هكذا والماء تاعي entre-temps قاعد يسخن. Pardon، شوفوا ها ولا لنا كراميل. نزيد نجيب la deuxième partie، بسم الله، غير شويه ونزيد نخليه se caramélise la deuxième fois معاه. شوفوا. ها هو زاد ولا لنا كراميل. هذا هو، نزيدو نجيبو نكملو la troisième partie ونخليوه يولي لنا كراميل كيف كيف شوية، ما تحرقوهش. شوفوا هاي خلاص، حتى هو داب ولا كراميل، يدوب، لازم يدوب لكم. نجيبو الماء تاعنا اللي حطيناه يسخن هذاك، بسم الله، نقص النار وروحوا صبوه بشوية بالك يطرشكم. بسم الله بسم الله. شوفوا هنا automatiquement ال caramel تاعنا طاب، دوك يجمد. شوفوا كيف يولي، شفتوا؟ ها هو. دوكا نخليوه، نقصولو le feu، نخليوه يغلي غير شوية باش يعاود يذوب لنا. شوفوا كيفاش يولي الكراميل، باش يعاود يذوب الكراميل تاعنا، ونجيو نوجدوا les poires اللي حنرميوهم لداخل فيه يطيبوا. D'accord، دوكا نخليوه يذوب à petit feu ونوليو له. Alors جيبو، شوفوا ماذا بكم les poires صغيورين de préférence. نقشروا la poire avec un économe باش ما نحيولهاش عمرها هكذا. ومن بعد تفهموا واش حنديرو كيما شفتوا. داير نحي غير شوية، لازم نخليو la tige. انا نجي هنا ونحي شوية باش كي نحطها هكذا نعرف بلي تقعد لي. نسقم هنا، ها هي واش تبان لكم، ها هي. ومن بعد نجي ها هو لوسط القلب، شوفوا ماشي كيما التفاح. لازم une cuillère parisienne، انا ما صتهاش، راني ندير ب la petite cuillère بظهرها، ونجي غير بشوية نحي هذوك العظمات parce que لازم نفرخها الدخلاني هكذا. نحي العلفات غير شوية، ما فيهاش بزاف هي، نخليو la tige، j'insiste sur ça. D'accord، هكذا. ونزيدو نكملو هادو، bien sûr ما ترميوهمش، ناكلوهم. نكمل هادي ونولي لكم. شوفوا هاو داب هذاك اللي كان لاصق، ها هي خلاص، y a plus rien، المغرف ما عادتش تلصق لنا. مازال شوية. انا نجي درك نحط les poires نتاعي à pocher لداخل، بسم الله. هادو نطيبوهم يوليو لنا tendres، تسمى طايبين، تمسوهم تسيبوهم طايبين بصح fermes، حاكمين رواحهم باش من بعد كي نديرو le montage ما يريبولناش. D'accord، انا ما قدرتش نقول لكم 30 minutes ولا، ça dépend la qualité تاع لونجاس اللي شريتوها تاع les poires نتاعنا. D'accord، هكذا ونخليوهم temps en temps نقلبهم sur le côté. À tout à l'heure. نسيت ما قلتلكمش انا راني نحط papier absorbant هكذا من الفوق غير شوية، شوفوا باش دير لي complet، ماشي تقعد ما تنشفليش من الفوق. بعد نحيوها هكذا باش طيب لنا complet même couleur، ما نبقاوش نلعبوا ونقلبوا فيها. Alors جيت باش ندير معكم le crémeux au chocolat. Les ingrédients تاعنا فيه عندنا 75 غرام lait، عندي 75 غرام crème liquide، عندي 30 غرام سكر الاولين، ومن بعد عندي 40 غرام تاع jaune d'œuf طاحولي 2.5 presque، ونسحق 20 غرام سكر وحايد اخرين هادو دوك تهضروا. وهنايا عندي 110 غرام de chocolat noir à 70%. شوفوا bon نعاود لكم، 75 غرام كريمة سائله، 75 غرام حليب، عندي هنا 40 غرام اصفر بيض طاحولي زوج وشوية، عندي هنا 30 غرام سكر، وعندي هنا 20 غرام سكر، وهنا عندي 110 غرامات شوكولا سوداء اللي فيها 70%. هادي ما ستوش تاع l'étranger ولا vous êtes pas obligés، كاينه تاع الجزائر la marque تاع بيمو. J'espère ما رميتش الورقة دوك نوريها لكم. ها هي وراهي noire اي Ambassadeur noire وبنينه، فيها 70% de cacao، 70% كاكاو. شوفوا اول حاجة انا راني حنديرها هنا، نسحقوا الحليب تاعنا و la crème، نحطوهم يسخنوا sur le feu هكذا، نسخنوهم هما الاولين. D'accord،. وهنا نجيبو نديرو كراميل ب 30 غرام تاع السكر، نديرو un caramel brun، تسمى نديروه اسمر foncé بصح ما نحرقوش. شوفوا قبل ها هم les poires تاعي طابو، خليتهم 30 minutes، دوكا حطيتهم يتصفاو ونحطهم يبردوا في الفريجيدير واحد الساعة، le temps نكملوا la crème ونكملوا المونتاج تاع beaucoup de choses. À tout de suite. شوفوني حطيت هادوك le sucre les 30 غرام، شي ولينا قلنا caramel brun بصح ما نحرقوش، بدا يدخن. Alors نبدا من داك نعاود نسخن، انا سخنتها ونعاود نسخنها. شوفوا ها ولانا caramel brun ما نحرقوش، نجي نطفيه la crème هذه والحليب. بسم الله شوية. ونخليه يغلي شوية حتى يذوب كامل. يخي كاع قلت لكم يعاودوا يجمدوا. شوفوا الكراميل كيف تجمد، نعاودوا نوليو. Alors نجيو هنا on va fouetter les jaunes d'œufs تاعنا bien sûr avec le sucre les 20 grammes. فرغوهم هادو عندهم اللي درنا 40 غرام، ماشي تفرغوا تخليوهم و vide باش يجينا الحساب سوا سوا. هادوك اللي يفرغوا ويخليو شوية ما درنا والو، سمعونا fausser الحساب تاعنا. فرغوه complet، نقولكم مشحاحين، نقولوش c'est des ingrédients هادو déjà هما c'est des petits ingrédients. Alors on va fouetter. بسم الله. ثاني يذوب لنا السكر. Alors نجيو نشوفو هذيك اللي درناها بالحليب الكراميل تاعنا، نصبو بشوية غير بشوية. تعرفوا le jaune d'œuf نخافوه يطيب لنا وهي سخونة. بسم الله غير بشوية حتى يوالف la température. نزيدو شوية. هكذا بعد نعاودو نردوه دوك sur le feu à 80 degrés، ولا دوك نوريكم 80 degrés كيفاش دير باش نديرو une crème anglaise bien sûr. شوفوا حطيتو sur le feu ونبقى نحرك غير شوية، ومن بعد نحط ال thermomètre. ال thermomètre ديرو حتى دوك اللي يتباعو ماشي غاليين. انا عندي واحد تاع زجاج كبير تاع الكراميل، وعندي واحد اخر تاع زجاج، هادو اللي يخدموا بيهم. Mais j'ai acheté un parce qu'une fois تلاقيت وحده وقالت لي انا عندي واحد هذا ماشي غالي شريتو ب90,000، يخدموا كيف كيف. المهم يوزن لك la température. On mélange. انا نوصلها 80 degrés ونوري لكم كيفاش nappe la cuillère. Voilà, faire comme une crème anglaise. زمان c'était pas facile الناس كل ن réussir la crème anglaise، c'était difficile surtout لازم نعرفوا la méthode. دركا نشوفوا كاين les grands chefs يوريو لك، y a des cours. بصح بكري nos parents يطيبونا. Je m'appelle ma mère elle savait faire ça, elle a raté beaucoup، بصح كانت تعرف. ما كانش عندهم la télévision يوريو هادو الحوايج، des livres كانت كي ت voyager تجيبهم تاع les gâteaux ولا sinon non. Il faut aimer aussi la chose. نجيب نسي نحط هذه مسكينه المغرف كراميل كاع كلاتها. شوفوا ها هي بدات تطلع 75، هاي تطلع بشوية. ها هي قريب. هاي 80 او 81، خلاص c'est bon. كما قلت لكم على le test تاعنا لازم la crème nappe la cuillère minute. شوفوا je fais ça ما تعاودش تولي مع اختها، زعما c'est bon هذه واجدة. هاي نكملوا l'étape تاعنا. Alors نجيب الشوكولا تاعنا كنا 110 ونفرغ فوقو هذه. بسم الله بشوية et je mélange كيف كيف، نفرغ بشوية و je mélange en 3 fois. Allez, نزيد نصب شوية. Je mélange. Donc on va mixer هذه شوية. لازم. Bon, شوفوا moi j'ai bien mixé. راني لميت les rebords. دوك نغطيوها نحطوها في فريجيدير تبرد le temps اللي نديرو المونتاج. ما تنساوش هذه تلحسوها. À tout de suite. وهاني وليت شوفوا جبت la pâte تاعنا من الفريجيدير. ندير un peu de farine ولا اللي عندها silpat تحل فيه. انني دايرة فيه le pralin ما قدرتش. عندي هنا هادو فيهم 6 سنتيمتر، هادي كبيرة عليهم bien sûr واحد ال11. On va étaler notre pâte. ما تكثروش الفرينة، à chaque fois نمسحو هكذا باش ما نكثروش la farine علينا bien sûr. عاودت دائما قلت لكم هكذا نحلوها واحد les 3 مليمتر. غندير معاكم نوريكم واحد الطريقة تجيكم ساهله pour chemiser هادوما. قلت لكم نوريكم deux méthodes، واحدة تعرفوها سهلة ولا vous allez travailler كيما راني حندير انايا. نحي شوية هذا زايد، vous allez voir. Je vais faire des bandes صباع تاعي ونزيدو شوية هكذا. Pareil راكم تشوفوا j'espère هاي باينة. نزيد صبعي هكذا وهذا نحيلو برك هذا التشرشيف. ودوك نوريكم واش نديرو. Alors اول وحده نحيو ساعة هادو. تاع اللي نعرفوهم، سواء نديرو هكذا الحبة تاعنا وخلاص. انا درنا واحد sur un moule ونسقموها، هادي اللي تعرفوها كاع. Sinon انا نجيب وحده هكذا je vais couper باش تدخل لي مليح لداخل، d'accord. نخليها de côté. نجيب je vais rouler ça، هذا je vais rouler باش يجيني ساهل هكذا. Je راني باينة، راني باينة هكذا، d'accord. نجي نحط هنا et je commence à dérouler هكذا، ومن بعد نقطع bien sûr الزايد. هي دقيق راهي باينة بيدي. هاني je l'ai déroulé، نلصقو مع les parois مليح هكذا. شوفوا نزيد ونجي نحي هذا الزايد بيدي، ما عنده حاجة هكذا. وانا درتو سوا سوا et je fixe ici مليح. دوك نجيب سنيوه. شوفوا نعاود ندير معكم واحدة اخرى. قلتلكم je prends هذا تاعي هكا باش هي تجيني لداخل سوا سوا، ما نعاودش نخرجها. ندير من داك la farine، نجي هذه la bandelette هكذا، je vais la rouler هكذا. Je mets نجيب هذا تاعي نحط هذا منا sur le côté، نلصق الاول et je commence à rouler. مش حابة نحط يدي باش تشوفوا. Et je roule راكو باينة، je roule. كي نلحق هنا زعما خلاص نحي الزايد. Et je vais ajuster ma pâte مع les parois ونلصق مع le fond هذا التحتاني مع بعضها. هذا ما كان très facile. ولا حبيتو ديروا la méthode هذيك normale ديروا. Moi je trouve que c'est plus facile, c'est plus net. هكذا نعدلو هنا الدخلاني باش يلصقوا مع بعضهم. J'essaie d'ajuster ونجيب soit mousse soit كيما تاعي هذه. Moi je préfère هذه parce que تدور معاهم هكذا. نلصق ونحي c'est bon. هادو دوك نحطهم في الفريجيدير، نشعل كوشتي تسخن ربع ساعة. في ربع ساعة هذه هما نحطهم في ال congélateur يجمدوا، بعد نحطوهم يطيبوا. شوفوا راني وليت لكم بعد ما بردوا les ingrédients. Les poires هادو تاعنا طابو، le crémeux chocolat تاعنا طاب وجبدتو حطيتو برد. Donc je l'ai mélangé باش نقدروا نوتيليزيوه. Ça c'est C'est du praliné درتو amande et noisette. عندي هنا هادوما les 30 غرام اللي خليناهم تاع اللوز، je les ai concassés. وهنا عندي un peu de chocolat ذوبتها pour les fonds، وعندي un peu de sel، un peu de sel gros sel، pardon. اول حاجة نديروها، نديو les fonds تاعنا، نجيب le chocolat هذا اللي ذوبتو. تحبوا ديروه بال pinceau ولا شوية بالمغرف ولا هذا ما كان هكذا، عاملين pinceau هكذا دهنو هذا مكان هنا باش ما تطرناش الحبة هكذا. دوك نديرو كاع الحبات، ندير شوية هذا concassé un tout petit peu، نزيد معاها شوية ملح خشين، نزيد السلفه هاهو غير شوية، ونخليهم de côté. نكملهم ونولي لكم. شوفوا نرجع هنا la poire تاعي، نرفد وحده ونجي من التحت je vais la fourrer ب le praliné داخل، bien fourré هكذا. شوفوا avant de les fourrer نديرو لهم ساعة la crème، ومن بعد باش نحطو direct. نجيب la crème تاعي، pardon استني نحط هادي، نحط هكذا ونسقمها بعد ب la spatule، نزيد شوية bien sûr. هانو نديرو une cuillère، نجيب la spatule نسقموها ولا ديروها ب la poche à douille، c'est plus facile. انا مازالها شوية باردة parce que هكذا. On va bien étaler مليح مليح. نجيو لحبتنا ونعاود كيما قلت لكم الداخل نعمرها ب le praliné هكذا، ونجيو هنا قلت لكم et on va l'ajuster au milieu. نكملهم نولي لكم. Bon شوفوا انا درت un peu de كيفاش نقولوا le nappage، سخنته في une casserole. Je vais les napper هكذا doucement pour avoir une brillance, doucement هكذا. On va décorer دوكا مع دوك les éclats غير هكذا، باش نلصق لصق، ماشي لازم يلصقوا كاع، un petit peu sinon il faut les casser plus. Moi je préfère comme ça. دوك نكملهم نولي لكم. نزيدو لهم شوفوا un peu de feuille d'or pour la rendre un peu plus élégante هكذا باش تجينا زين شابه. Une petite touche. نكملهم نولي لكم. Alors انا كملنا وصفتنا كيما راكم تشوفوا في les tartelettes poire caramel تاعنا praliné. بعد ما كملنا لهم le décor جاونا شبان، درنا لهم la touche تاع la feuille d'or اللي عطات لهم plus d'élégance et de chic. C'est une recette très très facile. C'est une recette très très facile à faire. كيما راكم تشوفوا présentable. C'est un dessert. تحبوا تاكلوها comme dessert، تحبوا تحطوها لضيوفكم. Elle est très très bonne. Recette facile. تحكم شوية برك اليد، بصح كيما نعرفوا دائما الحوايج البنان يحكموا اليد. Bon, je vais partager une معاكم. Notre tarte. بسم الله يا ربي. شوفوا هذا كيفاش طايب شباب. شوفوا le cœur نتاعها، bon مازالها شوية باردة. ان شاء الله يا ربي وصفتنا تعجبكم وتجربوها. تنساونيش bien sûr des likes et des commentaires، partagez la vidéo. À très très bientôt إن شاء الله في وصفات أخرى. أتمنى أني أفدتكم ولو القليل. أحبكم في الله.